السلام عليكم متابعينا، ازيكم عاملين ايه؟ النهارده جاي لكم بوصفه جديده، طريقه عمل الباميه باللحمه. طاجن باميه باللحمه. بس قبل ما نبدا الفيديو ما تنسوش الاشتراك في القناه وتفعلوا الجرس وكومنتات كتير ولايكات كتير. يلا بينا نبدا الفيديو. ودي المكونات اللي معانا كيلو باميه مخزنينها في الفريزر، ومعانا هنا كيلو لحمه بقري او ضاني وتكون ملبسة، ومعانا هنا فلفل الوان حار او بارد، ومعانا هنا 3 فصوص توم متقطعين كويس، وبصلتين، ومعانا هنا الملح، البهارات معلقة شطة ومعلقة كمون ومعلقة صغيرة فلفل اسود وورق لوري وحبهان وبهارات لحمة، ودي عصير الطماطم. تعالوا شوفوا هنعمل ايه. معانا هنا الحلة حطينا فيها 3 معالق زيت عشان نشوح اللحمة. نحط اللحمة كده كويس. دلوقتي هنشوح اللحمة كويس كده زي ما انتوا شايفين، بدأت تغير لونها. ماشي، واستنونا وشوفوا لما تتشوح هيبقى شكلها عامل ازاي. هو ده شكلها اهو. بعد ما اتشوحت هنحط البصل، بس هنحطه نصه مش هنحطه كله، ونسيبه يتشوح معاها شوية. دلوقتي هنحط الثوم. بعد ما البصل يتشوح مع اللحمة نحط الثوم ونقلبهم كويس في بعض. دلوقتي هنحط البهارات، نحط البهارات كلها عليها ونسيبها تتشوح شوية مع بعضها، تتشوح كويس، ونوريكم بعد كده بشكلها عامل ازاي. دي شكل اللحمة بعد ما اتشوحت مع البهارات والبصل. هنحط عليها الطماطم، عصير الطماطم، ونقلبهم كده كويس. ونسيبها تستوي في اللحمة كويس وتستوي مع بعضهم، ونوريكم يبقى شكلها عامل ازاي. هنا حطينا كوبايتين مية سخنة وحطيناهم على النار. معانا هنا البامية. ماشي، هنحط فيهم، هنحط البامية. يا جماعة انا بعملها بطريقة تيتا وماما، طريقة حلوة قوي، وقلت اجربها معاكم واوريكم شكلها عامل ازاي. نحط البصل، فلفل، نحط البهارات. معانا هنا معلقة كمون ونص معلقة فلفل اسود، نضيفهم عليها كده، وهنحط الملح. هنحط شوية رشة ملح بس صغيرة كده عليها، صغيرة خالص كده، وهنبقى نحط الملح على اللحمة لما تستوي. دلوقتي هنقلبها كويس، نقلبها كده كويس. سيبها تستوي ووريكم شكلها عامل ازاي. هنحط عليها نص معلقة سكر، ده شكلها اهو. نحط عليها، ماشي، شكلها اهو. نقلبها بقى. نغطي عليها.
ده شكل البامية. حطيتها على النار، خدت غلوة واحدة بس، معدش فيها المطة اللي هي بتبقى فيها دي. شكلها حلو قوي وريحتها جميلة اهو. استنونا بقى وشوفوا اللحمة لما تستوي. دي شكل اللحمة بعد ما استوت. دلوقتي هنحط عليها البامية. نقلبها. دي شكل البامية لما حطيناها على اللحمة اهو. دلوقتي هنحط عليها الملح. نحط الملح حوالي معلقتين ملح ونقلبها. ونسيبها تغلي غلوتين ونرجع لكم تاني. دي شكل البامية بعد ما حطيناها في الطاجن اهي. وحطينا كمان عليها فلفل وليمون. نحطها في الفرن 10 دقايق لما وشها يتحمر ونرجع لكم تاني. دي شكل البامية بعد ما طلعت من الفرن، بعد ما خدت تحميرة كده صغيرة اهو. طلعها في الطبق وعملنا كمان الرز. البامية اوريكم استوت ازاي. بصوا فظيع يا جماعة. الرز شكلها. يا رب يكون الوصفة بتاعتنا عجبتكم. لو عجبتكم ما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعلوا الجرس وكومنتات كتير ولايكات كتير. باي.